الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في قناه مطبخنا المصري. والنهارده هنعمل الشيش طاووق. هنعمل الخلطه اللي هتنقع فيها الاول، وطبعا يفضل ان انت تعمليها من بالليل، او بقى لو مستعجله ممكن بقى ساعتين 3 كده يعني، بس هو لازم يتساب في التلاجة على الاقل خالص ساعتين. المكونات هي زبادي، بهارات، ملح، بهارات بابريكا، جنزبيل، بصل بودر، حبهان مطحون، توم باودر، فلفل اسمر. ودلوقتي هنبدأ نعمل الخلطة اللي هنسيبه فيها. هنضيف الزبادي والبهارات كلها طبعا قلتلك عليها، بصل وعصير ليمون وده فلفل حامي مطحون حسب الرغبة طبعا، ودي معلقة صلصة وزيت. طبعا يفضل زيت الزيتون انما حسب يعني مش. وهنبدأ دلوقتي نقلب الخلطة كلها. ممكن تضيفي صويا صوص، ممكن تضيفي اي حاجة انت عايزاها. الخلطات طبعا التوابل اللي بتحبيها وبتفضليها. وهنضيف قطع الفراخ، صدور فراخ طبعا متقطعة. وهنسيبها ساعتين في التلاجة ونبقى نرجع تاني نكمل. ودلوقتي هعمل واحدة وفلفل، طماطم، والفلفل الاخضر بقى حسب ما تحبيه، عايزاه حامي عايزاه، الفلفل الرومي. اهم حاجه فيها التتبيله، طالما انت ظبطتي التتبيله ان شاء الله يطلع حلو. بس كده وهندخلهم الفرن. وده الشكل النهائي يا حبايبي للشيش طاووق. جربوه ان شاء الله هيعجبكم، وبالهنا والشفا.